اخي خبرنا انه مرته كل يوم بتتأخر ساعة كاملة من بعد الدوام بالجامعة. مرته بتدرس بالجامعة بس كل يوم بتتأخر ساعة من بعد دوامها، وكانت دايما بس ترجع على البيت تكون كتير تعبانة. واخي كان دايما يسألها عن سبب هيدا التأخير. هي بتقله انه كانت بمشوار مع رفيقتها مريم. كان الموضوع يتكرر كل يوم بنفس الجواب، وصار يشك بمرته انه عم تعمل شي غلط من ورا ظهره او عم بتخونه. صار مصر اكتر انه يعرف مرته وين عم بتروح كل يوم. بيفوت اخي على غرفته وبيقرر انه يتصل برفيقتها مريم ويسألها بطريقة غير مباشرة عن سبب التأخير يلي عم بيصير كل يوم. بالرغم من انه اخي كتير بيوثق بمرته، بس شكل وجهها يلي عم بيزيد تعب كل يوم عن يوم صار يخاف ويشك فيها. اتصل برفيقتها مريم وعم يسألها بطريقة غير مباشرة عن سبب التأخير وعن المشوار يلي عم بيصير كل يوم بين مرته وبينه. فبتقول له رفيقتها مريم اي مشوار هيدا؟ قالت له انا مريضة وكتير تعبانة اليوم وما طلعت من البيت اصلا. وصار الشيطان يوسوس له والافكار السلبية يلي تيجي على راسه. وقف وراح دغري عند مرته وهو كان كتير معصب وصار يضربها كتير. تركها وقفل عليها باب الغرفة لانه عم بتكذب وما عم بتخبره الحقيقة، ما عم بتخبره وين عم بتروح كل يوم. بيمرق اسبوع كامل ومرته على نفس الحالة. اخي قرر يخليها ترجع تروح على الجامعة منشان يراقبها من بعيد ويعرف لوين عم بتروح كل يوم. وبالفعل عمل هيك. بنفس اليوم طلع وراها ونطرها لتخلص دوام. اخي كان وراها وعم يلحقها. فجأة بتطلع رفيقتها مريم اخدتها ومشيت معها. اخي تفاجأ انه مرته كانت عم بتقول الحقيقة وعن جد عم تطلع مع رفيقتها مريم. طيب رفيقتها مريم وقد دقلها ليش كانت عم بتكذب وليش قالت له لاخي انه لا ما عم تطلع معها مشوار من بعد الجامعة. المهم ضل اخي عم يلحقهم ليشوفون وين بدهم يروحوا. وبعد شوي بيشوفون وصلوا على مطرح ما كان متوقعه ابدا. هيدا الشارع يلي فاتوا فيه مشهور عنا بالمنطقة انه مهجور من سنين طويلة كتير. وصلوا على بيت مهجور وكل العالم بتقول انه هيدا البيت مسكون وما حدا بيتجرأ انه يقرب على هيدا البيت. اخي صار يسأل حاله انه مرتي ورفيقتها شو عم يعملوا بهيدا المطرح وكيف منن خيفانين من هيدا البيت المرعب. اخي ضل عم بيراقبون من بعيد وفجأة بيشوف باب هيدا البيت بينفتح ومرته ورفيقتها بيفوتوا لجوا وبيتسكر الباب من وراهن. اخي متمالك اعصابه بده يعرف شو يلي عم بيصير. صار يركض بسرعة ويدق على الباب وما حدا يفتح له. فخلعوا للباب وفات لجوا على قلب هيدا البيت. وهون كانت الصدمة من يلي شافه. كان شي كتير غريب ومنه متوقع ابدا. يلي بده يعرف اخي شو شاف وشو كانت مرته ورفيقتها مريم عم يعملوا بقلب هيدا البيت go to part 2.